شاء الله اني نرفع يديا باش نبردها ونحك بين يديا الزبدة. اللي ما يحتملوش الحرارة يديروا بالمغرفه او بال fouet. هنا شوفوا الله يبارك كل حبه وحدها. هنا وكل شيء واجد البنات. الدجاج تاعي قليته والخضره تاعي نحيتها. دوك تشوفوا الوصفة في صحن التقديم. أعزائي المشاهدين، الوصفة تاعي راهي جاهزة وحاضرة في صحن التقديم. كما راكم تشاهدوا الكسكس أو الطعام أو النعمة جات تشهي، جات روعة، شهيتكم في الجنة. نتمنى وصفة اليوم تكون عجبتكم وتجربوها وتكتبوا لي آرائكم في التعليقات. بالنسبة للمبتدئات تبعوا الفيديو من أوله إلى آخره.